الحمد لله الحمد لله والصلاة على أهلها. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال وعن ابن عمر رضي الله عنهما مرفوعا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حج فزار قبري بعد موتي كان كمن زارني في حياتي. وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جاءني زائرا لا يهمه إلا زيارتي كان حقا علي أن أكون له شهيدا وشفيا يوم القيامة. وعن رجل من أهل الخطاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سكن المدينة وصبر على بلائها كنت له شهيدا وشفيا يوم القيامة. ومن مات في أحد الحرمين بعث الله يوم القيامة من الآمنين. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استطاع أن يموت بالمدينة فليمت بها فإني أشفع لمن يموت بها. رواه أبو داود. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أرى المدينة في شدة أحد من أمتي إلا كنت له شهيدا يوم القيامة. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يكيد بأهل المدينة إلا أنما كما ينمى منه في الماء. وعن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل ضيفي في المدينة ما جعلت بمكة من البركة. رواه البخاري. وعقبة بن عامر رضي الله عنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قتل عهد بعد 8 سنين، قال: مودع الأحياء والأموات. ثم طلع المنبر فقال: إني بين أيديكم فرط وأنا عليكم شهيد، وإن موعدكم الحوض،